دونك غنحاولوا في هاد المرحلة نطرقوا لي كلاس. شنو ما يعني غندخلوا دابا في الكور ديال لا بروغراماسيون اورينتي اوبجي، غنحاولوا نتعلموا كيفاش كنصوبوا كلاس، شنو هو الهدف من كلاس. دونك لي كلاس داخلين في لا بروغراماسيون اورينتي اوبجي. دونك غندوزو غنكريو بروجي واحد اخر، هاد المره غيكون كونسول باش نكونو كونسونطري على كل ما كيتعلق بلا بروغراماسيون اورينتي اوبجي، ماشي كل ما كيتعلق بالديزاين. يعني نخدمو في واحد المود سميتو مود كونسول. دونك غنكريو بروجي جديد، عندي فيزيو ستوديو بنفس الطريقه. غنكريو بروجي، هي هاد المره غيكون سي شارب ولكن ابليكاسيون كونسول ماشي ويندو. دونك هنا غنكريي بروجي. هاد البروجي غيكون ابليكاسيون كونسول. دونك هنايا هي ابليكاسيون كونسول دوت نت فريمورك، غنكليكي على هادي سويفون، نزل الشومان فين عندنا الخدمه ديالنا. دونك غندير بروجي سي شارب، هنا غنحطو سيليكسيون دوسيي. دونك هذا نسميه بي او بي بروغراماسيون اورينتي اوبجي. عندي كري. دونك دابا البروجي ها هو تكريا. الهدف ديالنا من باش نبداو بلي كلاس هما باغ اكزومبل الا كنت غنمانيبيولي دي فالور اونتي، غنلقى انت ا كتساوي 7. غنمانيبيولي انشانت كاركتر، نقدر ندير انشانت كاركتر سترينغ اس كتساوي علي. مي دي فوا ملي كنقول احنا نديرو لا جيستيون باغ اكزومبل ديال ستوك، وهاد الستوك هذا الستوك شنو فيه؟ ستوك عندنا باغ اكزومبل نديرو لا جيستيون ديال واحد ستوك، وستوك عندنا فيه واحد لا ليست ديال لي برودوي. دابا ملي كنقول برودوي عنده بليزيور كاركتيرستيك، ما هو ماشي ما نقدش انا نقول له انت برودوي على اساس ان برودوي راه فالور اونتي. مثلا نقولوا برودوي ولا ارتيكل ولا كنقولوا فورنيسور ولا ميدسان، هادو كاملين عندهم هاد لو مو ولا هاد لونتيتي عندها بليزيور كاركتيرستيك. بمعنى برودوي ما نبقاش نقول برودوي راه انشان كاركتير، ما نبقاش نقول برودوي راه هو برودوي عنده لا ريفيرونس ديالو، عنده ديزينياسيون ديالو، عنده بري كونتيتي. الا قلت انا عندنا دي étudiants، ملي غنقول étudiant l'étudiant عنده ليدونتيفيون ديالو، عنده النون ديالو، البرينون ديالو، ليميل ديالو. دونك كيكون اونتيتي عندها بليزيور كاركتيرستيك. يعني بحال دابا كنلقاو لا كارت ناسيونال، كل بيرسون كنلقاو كاتبين لنا واحد بليزيور دوني، ها لادريس، ها السي ان ديالو، ها. دونك هادو كاملين هما لي كاركتيرستيك. مابقاتش انا نختصروا الشخص في كاركتيرستيك وحده، شخص عنده بليزيور كاركتيرستيك. دونك ولكن انا ما كايناش الا بغيت انا نديكلاري شي برودوي، ما نقدرش نقول له برودوي بي برودوي باغ اكزومبل تيب باش نقول له، حيت نورمالمون خصني التيب نديرو هنا ندير التيب وموراها لوبجي تيب لوبجي. دونك واش تيب برودوي عندي؟ تيب برودوي ما كاينش. تيب انت كاين، تيب فلوت كاين، دوبل كاين، لون سترينغ، واحد العدد كبير ديال لي تيب كاينين. هادوك تيكونوا دي تيب بريميتيف ولا دي تيب اوردينير. الناس اللي صوبوا اللونغاج دو بروغراماسيون صوبوهم لنا، هادوك دي تيب بازيك. ولكن الا كنت انا كندير ابليكاسيون جيستيون ديال كابيني ميديكال، غنحتاج باسيون. واش تيب باسيون غنلقاه كاين في السي شارب؟ واش غنلقاه كاين في لي لونغاج دو بروغراماسيون؟ غنحتاج ميديكامون، واش ميديكامون هاد التيب غنلقاه؟ واخا نلقاه، ما نقد لي زونتيتي لي دوني اللي انا محتاج ولا لي كاركتيرستيك ديال باسيون حنا عندنا ماشي هو كاركتيرستيك اللي يبغي واحد اخر، ميدسان واحد اخر. دونك كل واحد كياخد لي دوني اللي محتاج. يعني يقدر واخا كنكونوا كرياونا باغ اكزومبل بور تيب ميدسان، كرياونا تيب ميدسان عنده 7 ديال لي كاركتيرستيك، يقد في واحد البروجي واحد اخر غنحتاجو تيب ميدسان ولكن غيكون عنده بلوس ولا موان ديال لي كاركتيرستيك ولا نفس لي كاركتيرستيك مي دي تيب مختلفين. دونك قالوا لنا اسيدي الا ما عندكش، الا كانت احتاجيتي شي تيب ما كاينش،
باغ اكزومبل انا باغي برودوي، وبرودوي هما ما صوبولناش تيب برودوي. قال لك اسيدي ملي تحتاج شي تيب جديد، الا بغيتي تكريي تيب جديد خصك تكريي كلاس جديده، السميه ديالها هي السميه ديال التيب اللي بغيتي، وفي قلب ديك لا كلاس تديفيني شكون هما لي كاركتيرستيك ديال التيب ديالك. يعني ملي كنبغي تيب جديد خصني نصاوب كلاس جديده، يعني بحال انت احتاجيتي شي تيب ممكن تصاوبو، احتاجيت ميدسان ممكن نصاوب تيب ميدسان، احتاجيت فورنيسور ممكن نصاوب تيب فورنيسور. هما صوبوا لنا ديك لي تيب دو باز وقالوا لنا ها هما القواعد اللي تحترموا باش تصوبوا نتوما تيب وكاو احتاجيتيوه. دونك غنبدا غنمشي نكليكي على بي او، غندير نوفو اجوتي. هنا انا باغي ناجوتي كلاس، غنمشيو ناجوتيو كلاس ها هي، وهاد لا كلاس غنسميها هاد لا كلاس غنسميها باغ اكزومبل هنا برودوي. دونك غنكري دابا كلاس سميتها برودوي. يعني انا باغي ندير ياش نقول كلاس برودوي بحال اللي بغيت نصاوب تيب برودوي، تيب جديد ديالنا ديال البروجي اللي حنا محتاجين. ها هي كاين لا كلاس برودوي. غنبدا بعدا بلي كاركتيرستيك ديالها. دونك هنا بيبليك شي عنده كاركتير. باغ اكزومبل انا عندي برودوي عنده كل يقد يكون برودوي لابليكاسيون اللي غنصوب انا عنده 4 ديال لي كاركتيرستيك، يقد يكون برودوي البروجي واحد اخر. باغ اكزومبل قال لك اسيدي انا برودوي ديالي عندهم الكود وعندهم لي بيلي ولا كونتيتي، هادو دي برودوي انيك ما عندهمش لا كونتيتي وعندهم البري. يقد يقول كل تيب برودوي غيبقى يتبدل من بروجي لبروجي. علاش؟ لان على حسب شنو هما لي كاركتيرستيك ولا شنو هما لي دوني اللي بغينا حنا لهاد التيب ديالنا، يعني في الحاله ديال البروجي ديالنا. دونك بيبليك سترينغ باغ اكزومبل عندي ريفيرونس. بيبليك سترينغ ديزينياسيون. بيبليك فلوت بري. بيبليك int quantity. هنا نديرو quantity. دونك دابا ها هو عندنا تيب برودوي تكريا. واخا دونك برودوي ماشي ما عندوش يمشي هادو مع الكاركتيرستيك. كيقول لك ملي تجي تصاوب لا كلاس اول حاجه كتبدا بلي كاركتيرستيك، وموراها كتبدا مور لي كاركتيرستيك كندوزو لاش لي كونستريكتور و لي ميثود. دونك بعدا هاد لي كاركتيرستيك بعدا غنحاولو نفهمو اش كتعني هاد الهضره هادي. دابا ملي درنا كلاس برودوي راه دابا بامكاني في البروغرام برينسيبال ديالي نمشي نديرلو برودوي. ها هو برودوي بي دابا راه برودوي. علاش؟ لان التيب برودوي حنا صوبناه. واش حنا صوبنا التيب فورنيسور؟ ما صوبناش التيب فورنيسور، لان الا مشيت درت له فورنيسور هكا اف ما يعطيني ايرور. علاش؟ لان التيب فورنيسور ما كيعرفوش. دونك بويسك حنا مشينا صوبنا لا كلاس برودوي، ها هو التيب برودوي كاين. دونك دابا نقول له هاد بي، نقدر نقول له بي بوين ونقول له ياش ريفيرونس ونعطيها فالور. نقول له اسيدي ار01. نقول له بي بوين ديزينياسيون ونعطيها اون فالور. ها هي بي بوين ديزينياسيون ايكال ونعطيها لا ديزينياسيون كلافيي. دونك حتى احتاجيتي شي تيب جديد مشيتي صوبتي التيب ديالك وحددتي لي كاركتيرستيك ديالو. دونك بي بوين كونتيتي prix égale valeur, P point quantité égale une valeur. Donc هنا واخا. دونك دابا حنا الى انتبهنا هاد البلاصه هادي هو قال لي بي نون اسيني. اول حاجه عندي انت ا تيكون فاريابل. فاريابل علاش؟ فاريابل حيت دو تيب بريميتيف. يعني ملي كنقولوا تيب بريميتيف يعني دو تيب شي حاجه صوبوها لنا هما الناس اللي صوبوا لنا لونغاج دو بروغراماسيون. ولكن في الحاله ديال بي ما كنسميوهش فاريابل، كنسميوه اوبجي. علاش؟ لانه دو تيب كلاس، وهاد لا كلاس حنا اللي صوبناه.
دونك ملي كتكون شي حاجه دو تيب كلاس ما كنسميوهاش فاريابل، كنسميوها اوبجي، كنسميوها اوبجي. دونك هنا ديجا ملي كيكون اوبجي، لي زوبجي كاملين تيكونوا ديناميك، لي زوبجي تيكونوا ديناميك. بمعنى ملي كندير برودوي بي مازال عنده نورمالمون هاد لي دوني اللي كنحطو كيتستوكاو في الميموار. بي ما عندوش بلاصه ديالو في الميموار. علاش؟ لان مازال بي ما تريزيرفات له اون امبلاسمون في الميموار، مازال ما لقى بلاصتو. اذا ملي كنقول له انه بي راه برودوي، خاصني انا نكتب الكود اللي يالوي ولا يريزيرفي واحد لومبلاسمون بي باش عاد موراها نقد نستوكي دي فالور في الميموار. دونك هنا باش نالوي كما شفتوا هنايا تيقول لي انه فاريابل لوكال نون اسيني، هو بالنسبه لي نون ريزيرفي. غنقول له ايغال نيو برودوي. ملي كنديرو نيو حنا كنخدمو واحد لوبيراتور دالوكاسيون ميموار، يعني هو كيتكلف بلا ريزيرفاسيون ميموار. دابا ملي كتقول له برودوي بي ايغال نيو برودوي، كتقول له ريزيرفي لي شي بلاصه في الميموار دو تيب برودوي، ريزيرفيها باش عاد موراها ستوكينا لي دوني. دونك قلت له اسيدي ريفيرونس دو بي هي بي ما عندوش شي كاركتيرستيك وحده، عنده بليزيور. داكشي علاش دزنا صوبنا لا كلاس ديالنا. دونك هنا هاد لي دوني اللي درنا غنمشي ندير لافيشاج ديالو. دونك هنا كونسول بوين رايت لاين، ونعطيه دابا غنقول له اسيدي افيشي لي ريفيرونس ايغال، حيت كونسول بوين رايت لاين هي اللي كتمكننا باش نافيشيو في المود كونسول هنايا. دونك هنا بلس نافيشيو ريفيرونس، لا هنا بي بوين ريفيرونس، يعني حنا نافيشيو ريفيرونس دو بي بوين ريفيرونس بلس عاوتاني ندير فيرغول désignation égale concaténé avec p.désignation plus virgule prix égale concaténé avec p.prix plus virgule quantité égale concaténé avec p.quantité. دونك هادشي باش نديرو لافيشاج ديال البرودوي ديالنا. غنحاولو نلونسيو ليكزيكسيون باش نشوفو. دونك ديك المعلومات اللي ستوكيناها في البرودوي مشينا على فان درنا لها جوست لافيشاج. غندير ليكزيكسيون. دونك هنا ليكزيكسيون راها دازت، مي لا فيتيس ديال ليكزيكسيون هو في هاد البلاصه هادي ملي كيوصل لهنا كيفتح ديك لا فونيتر اللي كنشوفو نوار، وين فوا كيوصل لهنا كيفيرميها. بمعنى لا فيتيس ديال ليكزيكسيون ديالو سريعه، يعني راه دار هاد لي لين هذا اكزيكوتا هاد لي لين هذا، وين فوا وصل لهنا فيرما لا فونيتر ديالنا. داكشي علاش كنشوفو ان عاد تفتح لا فونيتر وعاد تفيرما. علاش؟ لان لا فيتيس ديال ليكزيكسيون ديالو سريع. دونك هنا ما فيها باس نديرو له كونسول بوين ريد لاين باش يقرا، باش يحبس، باش يوقف. يعني ريد لاين بحال اللي كيسايلنا حتى حنا نديرو لا سيزي ديال شي حاجه عاد يزيد. تنكليكيو على اونطري ريد لاين بمعنى ساين، هذه انتربسيون يوتيليزاتور، بمعنى حتى ليوتيليزاتور يطابي اونطري عاد زيد عاد كمل. دونك ديك الساعه يحبس هنا حتى ليوتيليزاتور يبقى على اونطري عاد يدوز لهاد لانستركسيون اللي موراه. ندوك على ديماري. دونك ها هو افيشا لي قال لي ريفيرونس شحال، ديزينياسيون شحال، بري. نرجعو لا كلاس برودوي ديالنا. واحد القاعده تيقول لك لي كلاس تكون ديما الحرف الاول، السميه ديال لا كلاس الحرف الاول ديال لا كلاس كيكون ماجيسكول، ديما ماجيسكول. دونك هنا درنا ريفيرونس، انتبهنا هاد المو لي تيب كنعرفوهم سترينغ وفلوت انت، ولكن هاد المو بوبليك هذا كيديفيني لا فيزيبيليتي ديال ريفيرونس ا ليكستيريور ديال لا كلاس. كيفاش؟ واش اكسيسيبل، واش ريفيرونس ممكن ناكسيدي ليلو ا ليكستيريور ولا لا. باغ اكزومبل ملي كنديرو بوبليك سافو دير راه يمكن لي نقول له بي بوين ريفيرونس ايغال اون فالور وغتخدم لي. علاش؟ دابا حنا في لا كلاس بروغرام، بمعنى حنا ا ليكستيريور ديال لا كلاس برودوي.
ومشينا خدمنا لا ريفيرونس، قلنا له بي بوان ريفيرونس وخدمت. علاش؟ لانه على الانتيريور ديال لا كلاس برودوي شنو دايرين لا ريفيرونس بوبليك، لا ديزينياسيون بوبليك، البري بوبليك، كلهم درناهم بوبليك. داكشي علاش كانوا اكسيسيبل على الانتيريور، داكشي علاش كانوا اكسيسيبل على الاكستيريور. غنحاولوا نمشيو نجربوا غير ديزينياسيون، غنردوها ماشي بريفي ماشي بوبليك، غنردوها بريفيت. ملي كنقولوا بريفيت كتعني انها اكسيسيبل جوست à l'intérieur ديال لا كلاس برودوي، à l'extérieur راها ميمكنليش نديفيني سوا منين نريكوبيري لا فالور ديالها، منين نموديفي لا فالور ديالها. يعني الا رجعت دابا البروغرام شوفوا شنو قال لي في ديزينياسيون، قال لي انه ميمكنليش هاد لانستركسيون ما عندوش. علاش؟ لان ديزينياسيون مديكلاريا بريفي على الانتيريور ديال لا كلاس، ça veut dire ما يمكنليش نشونجي لا فالور ديالها بهاد الطريقه هادي. تتكون بوبليك عاد تكون اكسيسيبل على الاكستيريور. انا نرجعو في هاد المرحله غنردوها بوبليك. تيقولوا مور لا كلاس مور ما نديفيني كيتسموا هادو لي زاتريبيو ديال لا كلاس ولا لي دوني مومبر ديال لا كلاس. هادو لي زاتريبيو ولا لي دوني مومبر اون جينيرال هما لي كاركتيرستيك ديال لونتيتي اللي كنخدمو دابا. موراها تيقولوا خصنا نديرو واحد الحاجه سميتها كونستريكتور. انا عند كونستريكتور تيقول لك اسيدي الكونستريكتور تيكون بوبليك السميه ديالو ما تيكونش عنده تيب دروتور. يعني هنا ما عندي لا فويد ولا انت ولا حتى شي حاجه، السميه ديالو هي السميه د لا كلاس. ها هي وملي تيكون كونستريكتور ما عندوش دي بارامتر هنا تيتسمى كونستريكتور بار ديفو. يعني هنا ما كتبنا والو، تيتسمى كونستريكتور بار ديفو، كيتسمى كونستريكتور بار ديفو. واحد القاعده، هاد الكود اللي مكتوب دابا بار ديفو راه كاين في هاد لا كلاس، واخا راه حنا مازال ما كناش كاتبينو راه كاين. تيقول لك هذا سميتو كونستريكتور بار ديفو. كونستريكتور بار ديفو كاين في لا كلاس. كونستريكتور بار ديفو تيكون بار ديفو كاين، واخا ما نديروش تيكون كاين. دونك غنرجعو غنشوف، غنزيد هنايا غنكتب شي حاجه، غنكتب كونسول بوين ورايت لاين، وغندير هنا اون بارامتر غندير له كونستريكتور. هنا كونستريكتور غنتيستيو نشوفو شنو غيعطينا في ليكزيكسيون. غنتبه هنا اول حاجه عطاني كونستريكتور، بمعنى هو راسو دار ابيل لهاد لا ميثود، عيط لها بوحدو تي اكزيكوتيها. فين هو لابيل ديالها؟ لابيل ديالها هو هاد البلاصه هادي. ملي قلت له نيو برودوي هنا قلت له عيط لمن الكونستريكتور بار ديفو اللي كاين في لا كلاس برودوي، اوتوماتيكمون عيط هو لهاد الكونستريكتور هذا. دونك هنا هذا هو لابيل الكونستريكتور بار ديفو، ابيل الكونستريكتور بار ديفو. لا انتبهنا حنا عيطنا له واخا هو كان مازال ما كاين وتيكزيكوتا الكود وخدم. علاش؟ لان الكونستريكتور بار ديفو تيكون كاين في قلب لا كلاس ديالنا. ندوزو دابا لواحد الكونستريكتور داخل كيتسمى كونستريكتور افيك بارامتر. بمعنى نقد ديريكتومون منين نجي نكريي شي برودوي نقول له بي 1 برودوي جديد ايغال نيو برودوي هكا. نقد عندي ديجا انا عندي لي فالور، انا عارف لا ريفيرونس ديال البرودوي شنو هي. عند لي فالور عندنا، انا عارف ان نكريا البرودوي سي دي ريفيرونس ديالو هي 02، عارفين ان ديزينياسيون ديالو هي سوري، عارفين ان البري ديالو هي 50، وعارفين انه لا كونتيتي 50. دونك سي با لابيل في حاله الا كونوا لي دوني ديجا عندي على برودوي، ما كاينلاش نمشي نكريا عن طريق كونستريكتور بار ديفو عاد موراه نبقى نعطيه فالور بار فالور. دونك خصني ندوز في لا كرياسيون. دابا حنا عطيناه دي زارغيومون، عطيناه هنا ما بقاوش عندي. ملي كنخاوي هنا هذا كان ابيل كونستريكتور بار ديفو، ومني دازو مني عندي شي حاجه هنا هذا ابيل كونستريكتور افيك بارامتر. دونك هنا حنا دابا هاد لابيل هاد الكونستريكتور شنو واقع؟ ما كاينش، لان الكونستريكتور مازال ما صوبناه.
ياك. غنمشيو دابا نصوبو بعدا هاد الكونستركتور في قلب لا كلاس. القاعده العامه ديال لي كونستركتور ديما بوبليك، هاي السميه ما عندوش تيب د روتور، السميه ديالو هي السميه د لا كلاس. وهنا غنديرو لي دوني لي بارامتر ديالو. هنا لي بارامتر ديالو كما كنعرفو عندنا référence 1 virgule string. تيقول لك لي بارامتر ديال الكونستركتور باغ ديفو هما لي دوني مومبر ديال لا كلاس ديالك. هما دونك هنايا float prix virgule int quantity. هكا. دونك الهدف من هاد الكونستركتور، هاد لا فالور هاد الريفيرونس هادي نورمالمون لا فالور ديالها هي هاد لا فالور اللي عطانا هنا، يعني هادي هي لا فالور اللي عدوز لهاد الريفيرونس. الهدف ديالنا في هاد الكونستركتور ماشي نعطي دي فالور لهادو، خصني هاد لا فالور ندوزها لهادي لهاد دوني مومبر. يعني هنا غنقول له 10 بوين ريفيرونس، بحال اللي كنقول له ريفيرونس هادي، هاد ملي كنقول له 10 بوين بحال اللي كنسيبليو لوبجي كورون، بحال اللي كنقول له ريفيرونس الفوقانيه هادي غوسوا ريفيرونس. شنو كنديرو؟ بحال اللي هاد لا فالور اللي عندي هنا كنافيكتيها لمن لهذا، وهذا شكون هو؟ هو هاد لا ريفيرونس هادي. حيت الهدف ديال الكونستركتور هو لينيسياليزاسيون ديال لي دوني مومبر. شكون هما لي دوني مومبر؟ هما هادو. شنو هادو خصني نعطيهم؟ خاصني نعطيهم دي فالور انيسيال. عاوتاني غندوز موراها 10 بوين désignation désignation égale désignation 10 point prix égale à prix 10 يعني ديك لي دوني مون كاملين خصنا نعطيهم دي فالور انيسيال 10 point quantité égale à quantité point virgule. ندوزو ليكزيكسيون. هنايا شكون هو دابا ما بقاش زول ليغور اللي كان في هاد لا لين. علاش؟ لان ديجا صوبنا في قلب لا كلاس برودوي هاد الكونستركتور. هنا عيطنا الكونستركتور افيك بارامتر، والكونستركتور افيك بارامتر ديالنا هو هذا، ها هو تصوب. هاد الكلمه واحد ريفيرونس كتعني نومبر ديال لي زابي. شحال عيطنا له مره؟ هذا عيطنا له مره واحده، وهذا عيطنا له مره واحده. هادي كتبين لك واش هاد لا ميثود راك خدمتيها ولا مازال ما خدمتيها. كتكون صالحه او كاو كنتي باغي تسوبريميها ولا بالك ما بقيتيش عندك لانتيغي بها ولا شي حاجه. مي هادو قواعد. في هاد الحاله هادي اي كلاس خصني نصوبها، خصني ندير لها لي دوني مومبر، خصني ندير لا كونستركتور باغ ديفو، وخاصني نصوب لا كونستركتور افيك بارامتر ديالها. نرجع ليه. دونك هنا غنمشيو نافيشيو البرودوي الثاني. غتكون لافيشاج بنفس الطريقه، غير اوليو باش نافيشي بي لا ديزينياسيون ديال بي، لوبجي الثاني شنو سميتو؟ سميتو بي 1. يعني دابا ما نافيشيش ديال بي حنا افيشيناه. دابا غنافيشي لا ريفيرونس دو بي 1، غنافيشي لا ديزينياسيون دو بي 1، غنافيشي البري ديال بي 1، وغنافيشي شكون؟ لا كونتيتي دو بي 1. خلاص اكزيكوت. دونك حنا كنشوفو لافيشاج الاولى شنو عطا، ولافيشاج الثاني عطانا ديال بي 1. هذا هو بي 1 وهذا هو